وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. مبارك لمن نال هذا الشرف وكتب اسمه في صحيفة وفد وضيوف عباد الله الرحمن وحجاج البيت الحرام. ثم نقول لإخواننا الذين لم يكتب الله عز وجل لهم، نقول لهم إن الله سبحانه وتعالى سيؤتيكم أجركم على حسب شوقكم وعلى حسب أمنياتكم. نحمد ربي ونشكره على هذا الفرحة، فرحني ربي اني خرجت في القرعة تاع الحج، واني متمنيها ان شاء الله هذه نروح على الوالدة ان شاء الله. كانت خرجت في القرعة في الماضي وما كتب لهاش ربي انها توفات قبل ما تروح. انا ان شاء الله نروح في هذا الحج هذه نحج عليها ان شاء الله. هذه عندي 14 عام دروك بيا بالعجوزه نتاعي وما خرجش، الله غالب، المكتوب ما كتبش، وان شاء الله الله يطول الاعمار ان شاء الله وتكتب ان شاء الله. الحمد لله يا ربي. والله انا من قلت كي تخرج المرأة نسجد، بس كون حاج وهي مش حاجة قلت نديها مسكينه. خرجت انا وياها، واه. هيا بارك الله يبارك فيكم ان شاء الله. الحمد لله، فرحتي والديك جابوه، سمعني رحمه والله شحال فرحت، صح صح صح، بعد ندعي وشحال واحد قالنا شيخ، الحمد لله الحمد لله، ما شعور ها ودي الوالدين ذو نعمه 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 والله الا نعمه.